عاتبك على ايه؟ ما كفاية عتاب. عاتبك على ايه؟ ما كفاية عذاب. عاتبك على ايه؟ عاتبك على ايه؟ عاتبك على ايه؟ ايه مقدمة بس مش مكتوبة طبعا، بس هقولها لك بدماغي كده على السريع. وبأرقام تكتب بال15 أو بال15 تكتب من ذهب، وبأرقام تكتب بالذهب، وبجيل يستقبل بطولات جديدة، وبكل بطولة تسبقها بطولة، وبكل شخصية ينفرد بها مدريد إلى أعلى البطولات. إنه مدريد صاحب 15 بطولة من الآن. إنه مدريد صاحب أول البطولة وصاحب آخر بطولة بالنظام الجديد. إنه مدريد صاحب الثلاثية المتكررة. إنه مدريد تاني، وبجمهوره ومحبيه وبأحبته والشحبتشينو بتاعه. وكان الوداع يليق بكروس ويليق بمودريتش وماتشو وكارفاغال. كان وداع يليقهم، ولوكاس فاسكس طبعا لان هو برضو من الناس اللي هي شاركت في الحمله الثقيله دي. اخباركم ايه؟ طبعا النادي الاهلي وريال مدريد، والمعضله الصعبه ان لو ريال مدريد والريال الاهلي وصلوا النهائيين مع بعض لازم واحد فيهم يكسب، لكن الموضوع ده صعب على كلاهما الابيض، يعني كلا الابيض والاحمر، يعني لان خلاص طالما ده وصل للنهائي يبقى ده هيكسب، طالما ده وصل للنهائي ده هيكسب. لو انت برشلوني اهلاوي فاللي هو زينا يعني، فانت عندك نسبه انك انت تستريح في القاره الافريقيه، فانت لازم تكون عاشق للقاره الافريقيه بتاعتك. لكن لو انت مشجع للنادي ريال مدريد الاهلاوي فانت دماغك رايقه جدا، رايقه فشخ، رايقه بطريقه يا سلام. اما قصه عبره بصحيح. لو انت بقى دماغك بقى من الناحيه التانية اللي انت بتشجع مدريد الزمالك، فانت اصلا مش مهتم اصلا بناحيه الزمالك اصلا، فانت مش بتشجع مدريد بس. لو بتشجع برشلونه الزمالك فانت انتظر الستة بقى يا خد على عينه اكل على وشه الى يوم يبعثون. على العموم طبعا الف مليون مبروك لاصحابي المدريديه، والف مليون مبروك لينا كاهلاويه. طبعا ده التسجيل بتاع ماتش ريال مدريد بتاع النهارده، حابب احكي لكم فيه باختصار شديد، يعني مش هكمل اكتر من 10 دقايق او مش هكمل اكتر من 7 دقايق، يعني لزوم انك انت اتفرجت على الماتش، او لو مش اتفرجت على الماتش فانا هقول لك الماتش كان ايه اصلا اساسه. يعني طبعا ماتش بدأ ليس لها اي ذات ولا لازمه من شركه مشروبات غذائيه ملهاش، ليس لها ريحه الدم ولا ريحه اي حاجه خالص، وما اتمناش ان الشركه دي اصلا تنجح في اي حاجه. لكن انت بتحاول انك تقاطع على قدر الامكان انك انت ما تتابعش الحاجات دي، او يعني انت تتفرج على الماتش. انت ممكن تفصل الوقت نفسه، ممكن تتفرج على الماتش ذات نفسه في بعد الساعه 10 و10 دقائق او 10 و5 دقائق. ما كانش ليها لازمه البدايه الاغاني، ما كانش ليها لازمه اصلا البدايه بتاعت شركه المشروبات الغذائيه دي، لان ما حدش بيحب الشركه دي اصلا. والحمد لله ان احنا يعني ربنا عافانا بيها واستريحنا بنسبه كبيره جدا ان احنا شفنا الماتش، رغم ان ما شفنا تفرجنا للمتعه. لكن لو واحد زي انا او واحد زي اليوتيوبر او واحد زي اي حد فلوجر اللي هم ليهم نبذه ان هم ينشروا المقاطعه او ينشروا الحاجات اللي هي عباره عن تمنع المشروبات الغازية تكسب، فيا ريت. الفكره كلها ان الماتش كان في الشوط الاول، نبدا بقى الماتش عادي وان شاء الله يعني وتذكر دايما انك تفضل تدعي لاخواتنا في غزه، في سوريا، في السودان، في لبنان، في كل الدول العربيه بالثبات، وربنا ينصرهم، وربنا يرحم امواتنا واموات المسلمين اجمعين، لعل وعسى يعني ننال الرحمه في يوم من الايام من رب العالمين. يعني المهم الماتش كان عباره عن
زي ما قال الحاج كان الحاج مين ساعتها؟ احمد حسام ميدو. لكن اصل كارلو انشيلوتي مع الساحل الافريقي، مع الساحل الافريقي اللي هو بيبقى معاه في كل الماتشات. وفعلا الماتش الشوط الاول هو عباره عن يعني كوره، يعني بالكوره اغلبيتها للبروسيا دورتموند. الكوره عباره عن ان هم يمسكوا الكوره من الناحيه دي، لو واحد ماسك الكوره يطلع بيها مرتده، ما يطلعش مثلا 3 ولا 4، تلاقي 6 طالعين قدام، 6 ولا 7 في هجوم على الكوره، يكون مثلا 4 راجعين. الشوط الاول ممكن تقول هو اسمه شوط الحراس او ماتش الحراس عامه. هو ماتش بتاع يعتبر قريب من ماتش هو بتاع كورتوا، هو ماتش يعتبر لكورتوا اللي هو ابهرك بعد غيابه في الماتشات اللي فاتت ان هو كان مصاب. ما تبصش عليا يا صاحبي بقى، لا مؤاخذة، انت عارفين بقى هو عمل ايه، بس يلا يعني الحمد لله ربنا يسامح. ماشي يا عم بيلي. المهم صلى على النبي السلام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الماتش كان ده بتاع كورتوا حرفيا ابهرنا في الشوط الاول بالتصديات، رغم ان كل الكرات اصلا باينه ان هي يعني وش هدف وش، يعني في كرة اللي هي خبطت في العارضه ومشيت تعتبر قريبه من الخط، وفي كرة اللي هي واخده مرتده، وفي كرة اللي هي فعلا يعني كان في تكتل دفاعي في كلا الفريقين، كان واسع كبير جدا يعني. وكان واضح قوي ان من ناحيه بروسيا ان هي عايزه تمسك الشوط الاول ان هي يبقى ليها، وفعلا الشوط الاول كان لبروسيا دورتموند لكن بلا اهداف، بلا طموحات معنى اصح. جت بقى طبعا بعد محاولات والكرات، وتوني كروس كان بيحاول وما كانت الكرات ناحيه ريال مدريد كانت ضئيله في الشوط الاول، لكن من ناحيه بروسيا كانت الشوط الاول كانت اقوى واظهر واحسن. وده يعلمك ان كارلو انشيلوتي لما بيجي يبدا في الشوط الاول هو بيبدا يخليك تلعب براحتك وتدوس براحتك وتعرف نقاط الضعف بتاعتي، لكن انا هوريك بقى الوش الثاني اللي هو هوريك الوش ان انا الشوط الثاني انا هعملها معاك، مش هسيبك براحتك. جه الشوط الثاني كل الكرات كانت متوازنه، كره هنا كره هناك، لكن الابرز كانت ناحيه الريال، وكوره كانت تذكرك بهدف ال11 بتاع محمد عبد المنعم وعلي معلول. طبعا الرفاعيه كارفاخال راح لعبها براسه كده وجت هدف، نفس حرفيا اللي ورا دي اللي هي الحته اللي ورا دي اللي هي تتجاب لورا كده وجاب هدف. وكان هدف الاول طبعا، وكان هدف صراحه حلو وجميل. جت بقى كده محاولات تاني، والحارس طبعا كان حارس بتاع بروسيا دورتموند قاعد يتشات عليه كذا كوره حلوه اللي هو يتنط عليها ويصد ويشوت، اللي هو انا استقبلت هدف بس هبقى نجم المباراه. لكن الماتش ده حرفيا هو نجوم المباراه هم الحارسين. بعد كده ليه الاقرب يعني الماتش ليه ماتش الحراس يعني. جه اولا بقول لك دلوقتي يعني جه بعديها الهدف الثاني، طبعا جه بعديها هدف لو ما كانش بلينجهام، لا اتذكر بلينجهام لو ما كانش بلينجهام او توني كروس هو اللي عمل التمريره لفينيسيوس، ما كانش فينيسيوس جاب الهدف. لان في كرات لو كان حسين الشحات مثلا في الكره دي كان هتضيعها وش، كان هو اللي هيمرقص، ما كانش هيباصي. لكن الكره دي جريت افكار حلوه، تخليص كوره من فينيسيوس كانت جميله جدا. ماتش فعلا يستحق ان الريال يكسب، بس ليه ما فيش زيط عليه؟ لانك انت المنافس بتاعك اصلا كان منافس حظي، يعني زي ما قلت لك المنافس بتاعك منافس ما كانش متوقع، لكن كوراته في الشوط الاول توضح لك ان هو فرقه ماشيه بتكتل هجومي متعاون مع تكتل دفاع متعاون، بحيث ان هو وراك من كل حاجه، ما وراكش مثلا من كل مثلا حته وحته تمام. وراك حاجات كتيره حلوه في الماتش البروسيا، وراك حاجات كتيره حلوه في الماتش، ما خلاكش مثلا انك انت تحس انك انت لا والله ده في مثلا حته وحشه في الشوط الاول. لا، انت الشوط الاول انت منبهر باداء بروسيا، منبهر بالنظام بروسيا، رغم انك انت مثلا مدريدي او مثلا برشلوني او اي حد، لكن انت منبهر بالاداء ومنبهر بطريقه اللعب. الشوط الثاني جه الهدف الثاني بتاع فينيسيوس، بعد كده الكوره بدات تهدى خالص، ما كانش فيه غير الكوره. بعد كده جه هدف تسلل، كان هدف تسلل واضح. طبعا كنت قاعد عند قهوه هنا، كان في ناس عماله تزيط، انت بتزيط عليه يا اسطى. ما عندناش لعيب الكوره، حط صلاح على جنب، ما عندناش بقى، ما هنقعد بقى نقعد نطبطب ونقول ونزيد ونعيد يا راجل، ما عندناش يا راجل بقى، يا راجل عيب بقى يا راجل، ده احنا امبارح لو 11 واحد انت بتزيط على الهدف 2-1
والله يعني انا بجد انا قاعد ومش مهتم بالماتشين اصلا، انا برشلوني مش مهتم اصلا ان ده دخل هنا ولا دخل هناك. انا قاعد بتفرج اللي هو تمام الف مبروك وكده، مش مفارقه معايا حرفيا. قعدت فضلت اتفرج. ايوه ماشي. انا دخت مره واحده، كنت قعدت من جنب الشباب، كنت قاعد جنب جابر، رحت قعدت جنب عمر طارق وأوزيل ويوسف علاء وجليوبي وسوبر وفي شويه شباب تاني ما انساش حد وعلي. فقعدت كده اللي هو ايوه انا مش فارقه معايا. طبعا جه بعد الماتش انا لازم طبعا زي ما انت شفت في اول فيديو لازم ما انساش زعيم المدريد، زعيم المدرسكا، عبد الفتاح صديق الابتدائي، يعني اخويا وحبيبي، يعني لازم ما انساهوش، ولازم يعني احلى مسا عليك عبد الفتاح، يعني اخويا وحبيبي وما اقدرش ازعل منه. كفايه ان انا ليا الفخر ان انا البس العالم مدريد، يعني كفايه ان هو يبقى مبسوط لما انا ابقى مبسوط وهو يبقى مبسوط مثلا لما نتبادل هذا الشعور الجميل يعني. فهلا مدريد والف مبروك لريال مدريد. طبعا مش فيش حاجه تاني، او هقول لك حاجتين بسيطه ماشي، معلش انا اسف انا حاسس اطول عليك. الماتش ده ماتش حراس، لكن الكره الذهبيه هي الاقرب والاوضح لفينيسيوس. ليه؟ لان فينيسيوس يعتبر لو حتى كسب الكوبا فانت الف مبروك يا باشا، خد لك يا عم الكره الذهبيه وروح، ما تصدعناش حرفيا. يعني اللي هو هيبقى لسه يعني هشوف ما فيش بطوله تاني في غير السوبر اوروبي هياخدها يعني من اتلانتا، محدش عارف. فهياخدها اكيد ان شاء الله من اتلانتا طبعا، لان اتلانتا مش هتلعب اكيد على السوبر الاوروبي كبطوله يعني اساسيه. بس فهي البطوله الاقرب لكارلو انشيلوتي، هي بيجي عنده 5 دوري ابطال. توني كروز بيودع الملعب طبعا في وداعيه جميله، وداعيه عظيمه تستحق تليق بكروز، ووداعيه تليق بمودريتش طبعا لو بحيث ما جددش، ووداعيه تليق هيبه كبيره جدا. قدم كتير في الملعب بس ما قدمتش رسائل، يعني انا لا اراها انها تقدم رسائل يعني في الملعب تحسك ان هي تحس انك انت تفرح بيها. لكن كل دي كوره، والكوره مكسب وخساره، لازم تتعود انك انت تكسب، تتعود انك انت تخسر. مفيش حد بيكسب على طول، مفيش حد بيخسر على طول، الا لو انت مثلا متعود على الخسائر. فدي برضو لازم يجي في يوم وهتكسب، لازم في يوم تحس بالانتصار. ماتش فعلا كان يليق بال15، ماتش يليق برضو بفالفيردي في الكرات اللي حاول فيه في الشوط الاول. ماتش تحسه طالع من رحم المعاناه ان هم او رحم التوديع. واحد زي بلينجهام جاي من بعيد من نفس النادي اللي هو كسبه في النهائي، بكى. وزي ما قلت في الفيديو اللي فات، في لعيبه ممكن تبكي وفي لعيبه ممكن تفرح لو صعدت، بس ما خذلناش مودريتش، ما خذلناش بلينجهام، وفعلا قدم ماتش كبير جدا، وحاول ان هو يجيب هدف. الكره اللي رفعت ارضيه وحاول يجيبها براسه وما عرفش. المهم اتمنى لك تكون ماتش عجبك، ويكون ماتش للذكرى ال15، وده ماتش ال15، وده ما بعد المباراه حاجه بسيطه كده، لزوم يعني المحبه اللي بيني وبينك. حاول انك تدعي لاخواتنا في فلسطين كتير، وافتكرهم واتكلم عليهم، يعني ابعت رسائل، قول مثلا ربنا ينصركم، ربنا معاكم، او قول مثلا ربنا مثلا يعني مثلا يحفظكم من كل سوء، من كل امر سوء ان شاء الله يعني. وحاول انك انت ما تنساش، وانشر ووريهم صوتهم، هم بيحبوك وانت بتحبهم. وحاول تقاطع على قد ما تقدر، والحاجات كل حاجه ليها بديل، ولو في حاجه ملهاش بديل وهي ضروريه فجيبها بس عدلها. بس في حاجات لو ملهاش بديل فخلاص، يعني لو ليها بديل يعني خلاص استعمل بديل. وكل اخواتنا في كل حته ادعي لهم، هم والله بيحبوك، وانت لازم تبين لهم ذره من الحب ده، اذا كنت تبعت لهم رسائل تطمن عليهم وكده. مهما حصل اوعى ثم اوعى تحاول انك انت تشوف نفسك انك انت حاجه كبيره، انك احنا كلنا واحد، ومحدش في الدنيا دي يعني كلنا هنموتوا بس، فمفيش حد احسن من التاني وبس. على كده احاول ان انا بس مفيش حاجه تاني. بس الف مبروك للمدريدين، وهارد لك لمشجعي بروسيا دورتموند،
ده كان معاكم احمد منتصر، وده برنامج كوبايه شاي وساعتين جد. وده ماتش ريال مدريد وبروسيا دورتموند في نهائي دوري الابطال. الان هذا هو الماتش وتحليله بصيغه ضئيله جدا، لان انا مش بتاع كوره حاليا او بتاع قصص. ماتش 2-0، وتذكروا هلا مدريد وفريسكا بارسا، فريسكا كاتالونيا. يلا مع السلامه.